وبلوكوها في البرلمان من 2004. عمركم سمعتوا شي حاجة سميتها المدونة الصيد البحري؟ عمركم عرفتوا بانه كاينه مدونة الصيد البحري دابا حاليا؟ علاش هاد المدونة ما بغاوش تخرج؟ علاش هاد المدونة ما بغاوش تخرج؟ علاش؟ لانها غتنظم القطاع، لانها غتحبس الشفاره، لانها غتحبس المهربين، لانها ممكن تعطيكم الحق وتعطيكم القانون اللي ما بغاوش يعطيو لكم. والبحار ها هو مدونة فينا، والبحار ها هو مدونة فينا، والبحار ها هو مدونة فينا، والبحار ها هو مدونة فينا. ولو أدبوني حقوقي حقوقي دما في عروقي لن أنسى. أعدموني حقوقي حقوقي دما في عروقي لن أنسى. ولو أعدموني حقوقي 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 دما في عروقي لن أنساها. ولو أعلموني أنساها. ولو أعلموني حقوقي حقوقي دما في عروقي لن أنساها. ولو أعلموني من تجويع حق الشغل للجميع، بركة من تجويع حق الشغل للجميع، بركة من تجويع. بغينا ديالنا، بغينا العالم كامل، ما بغينا والو، العالم كامل. اخر دول غير الجزائر.